مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معنا نوغاتو. اليوم راح ندير معكم مقروط تاع البليديين. علاش سميناه تاع البليديين؟ باسكو فيه عفايس مخالفين على المقروط تاع الكوشه. فيه كيما نقولوا دي زانغريديون زياده على المقروط تاع الكوشه. راح نقول لكم راهي فيه بكل صراحه اذا مليح اذا ماشي مليح، اذا تونجاجيو ديروه ولا لا. وراح نقول لكم السعر ديالو شحال يدير في اخر لا فيديو ان شاء الله. ونشوفوا معايا كيفاش جا يذوب ذوبان. شوفوا معايا جنب السس مشرب خفيف، يعني كل الوصفات فيه. هذا هو رأيي في هذا المقروط. نروحوا نشوفوا مقادير وطريقة التحضير وبعد نكملوا ونقصروا مع بعض. عندنا هنا 3 كيلات تاع تشيشه تكون خاشن، مكتوب فيها النوع هذاك تاع ماما. انا شريت ماما داك الباكيتشيني مكتوب فيه خاشن، تكون شويه خشينه. علاش درناها خشينه؟ باسكو زدنا لها كيله تاع فارينه. عندنا 3 كيلات تاع تشيشه خشينه زائد كيله فارينه، مغرفه صغيره تاع ملح، 2 مغارف صغار تاع لافاني. ولاستيوس هذه المكون السري اللي راح يعطي بنه المقروط ديالنا ويعطي له خفه زياده هو الفلون تقدروا ديروا فاني كما تقدروا ديروا كراميل. ونضيفوا عليها السمن اللي ما كناش ذوبناه، نديروه بدرجه حراره الغرفه، نعمرو كاس. هذا تاني راح يمد لنا خفه للمقروط ديالنا ويجي مبسس ويجي ميدم الله الله. نضيفوا عليه 3 مغارف تاع 4 مغارف عفوا تاع زيت، ونخلوه يدور في البيتخا. اللي ما عندهاش البيتخا يعني تقدر تخدم هذه العمليه بيدها، مي دو بريفيرونس ديروه بالبيتخا باش هكذا يتخدم لكم مليح ويتشرب لكم. هاد لي زاسيس كامل هما اللي خلاو المقروط ديالنا يجي مخالف على المقروط تاع الكوشه اللي مدارين نديروه. شوفوا كي دربناه بالبيتخا كيفاش خرج لنا. طموه اون ديغي فيه الماء، هو ما فيه شغل. يتلايم هذاك اللي دام كاع يتشربهم هذاك التيشه. نغطيوها بكيس بلاستيكي ونخلوها تبات ليله كامله، وغدوه ان شاء الله نكملوا واش بقى لنا مع بعض. بعد ما جازت ليله كامله نروحوا نكملوا نضيفوا عليهم 2 حبات بيض، وحده صفار وحده كامله. نكملوا عليهم الكيله اللي كينا بها السميد هذاك، نديروها كيله تاع ما زهر. انا درت ما زهر ديريكتومون، ما حبيتش نخلطوا الماء. وهنا في هذه العمليه ما تخلوش يطول بزاف. مع الاول كي بسسنا خليناه طول حوالي 20 دقيقه، مي هنايا يا ربي 3 دقائق ما ديباسيهمش، غير تندمج المكونات تحبسوا. ما راحش نحوسوا على عجينه، حنايا راح نحوسوا برك هذاك المزهر يدخل لنا في السميد ديالنا. وما تخافوش باسكو السميد ديالنا راه خشين، الشيشه راهي خشينه ما راحش تتعجن لنا. برك ما تضربوهاش بزاف، يعني غير كما قلت لكم 2 دقائق 3 ماكسيموم. نحطوها هكذا في السنيوه ونخلوها للهواء باش تنشف لنا شويه وتشد روحها، ما يقعدوش فيها هذوك يعني السوائل بزاف. هكذا نخلوها حوالي ساعه تروبوزي، ومن بعد نجو نخدموا الخدمه ديالنا مع بعض. في هذا الوقت اللي راهي تروبوزي حنا نوجدوا لا فاكس ديالنا. انا هنا درت رطل تاع كاوكاو، حبيت المقروط ديالي تجي فيه نكوش كبيره تاع الكاوكاو باش تحسوا البنه ديالها. يعني عطاتني 4 كيلات. هذاك الكاس تاع القهواجي، ما نحبش نقولوا كاس تاع ام والد كاس تاع باسكو بكري هو تاع القهواجي. هذا الكاس نديروا فيه 4 كيلات، ونديروا كيله غير ربع تاع السكر، ونضيفوا المنكهات لافاني مغرفه صغيره مع عطر اللوز. ولا تحبوا عطر الجوز تاني راح يمد واحد البنه، واو بنه هايله. هكذا نخلطوا هاد المقادير ونوسوهم بيدينا، من بعد نشمخوهم بالمزهر. هكذا نخلطوهم كامل بين يدينا باش يدخل السكر مع الكاوكاو، ونشمخوهم بالمزهر كي شغل راكم تفتلوا برك، ما تشمخوش تدلكوا حتى يخرجوا يولي يتلاصق، يولي زعما شغل عجينات، يولي بات. هكذا غير شويه شويه برك وخلوه بجانب بيد ما ترتاح لنا هذيك العجينه ديالنا السميد ديالنا تشيشه. هكذا نقسموا بعد ما ارتاحت ساعه دهنا البلا ديالنا بالسمن وقسمناه اون دو. تحبوا وزنوه باش يجيكم سوا يعني ما تجيش جهه عاليه على جهه. نبلاطيو هكذا في البلا ديالنا، وشوفوا هاد لاستيس اللي ديروها باش ما يخرج لكمش الجوانب هذوك، يغطوا لكم كامل الكاوكاو ما يجيش يبان كي تقسموا الحبه، سورتو اللي يجوا في الطرف. هكذا بعد ما بلاطيناها مليح دوكا نحطوا عليها هذاك الكاوكاو اللي عندنا، نوزعوه كامل فوق السنيوه ديالنا بهذا الشكل. وما تروحوش للاطراف، خلوهم شويه واحد هكذا واحد نص سنتيمتر باش ما يتحرق لكمش الكاوكاو في الاطراف. شوفوا كيفاش ديروا بالكوبات، دنيوه هكذا شويه على الاطراف وسقموه هكذا بالكوبات، راح يجيكم كامل مسوي كل يعني يتوزع على كل السنيوه ديالكم بهذه الطريقه هكذا. ومن بعد نحطوا الطبقه الفوقانيه لاكوش الفوقانيه تاع العجينه ديالنا تاع السميد
دوك نديروها فوق البابي كويسون، نقطعو بابي كويسون على قد السنيوه هكذا، باش هكذا تجينا العمليه ساهله، ما تقعدوش ديروا بشويه تشد لكم وقت كبير. هكذا راح تستعملوها تم شوفوا هكذا كيفاش تبلاطيوها، ومن بعد تضربوها ضربه بالحلال ولا هي وجدت لكم. خير ما تقعدوا تحطوا بالكميه هكذا تشد لكم وقت كبير. هكذا نملسوها مليح على قد تاع البابي كويسون ونحطوها فوق السنيوه ديالنا. عمليه ساهله بالبزاف هكذا بهذا الشكل. ومن بعد نحيو هذوك الزوائد نبلاطيهم للداخل، ولا تحبوا الا جاتكم اللي تحبها عاليه تخليهم، واللي تحبها ماشي عاليه تنقصهم هكذا بهذا الشكل. ومن بعد انا قطعتهم بالطابع تاع صابلي عادي كاري، ودوكا راني نقش فيهم. تحبوا تنقشوا هذا الموتيف، واللي حبت دير بالطابع عندها طابع تسهل على روحها، ما ديرش الخدمه الزايده لروحها. بهذا الشكل نقشوهم كامل كما راكم تشوفوا، حنا نديروها بالطول وحده بالعرض، ومن بعد العكس اللي راهي واقفه نديرو لجهتها بالعرض، واللي راهي شغل متكيه بالعرض نديرو جهتها واقفه بهذا الشكل. بعد ما كملنا قطعنا، بعد ما كملنا نقشناهم نقطعوهم بالموس حتى لتحت. وشوف كيفاش راه يدخل الموس يجري تالمون جات راهي طريه لاباط ديالكم هذيك تاع واسمو تاع المقروط راهي طريه بزاف. وقد ما تكون لاباط طريه تعرفوا باللي النجاح راه مضمون. دوكا نديرو فوقها تحبوا كاوكاو تحبوا لوز، بعد ما شمخوه في الماء باش ما يتحرق لكمش كي تحمروها، وندخلوها الفرن على درجه 160 درجه. طيبناها من تحت حوالي تقريبا 40 دقيقه هكذاك، ومن بعد زدت حمرتها من الفوق يا ربي 5 دقائق تحمرت. ونجيو نديروا لها العسل وهي سخونه. خدات لنا كاس ونص، وللامانه انا درت هاد الكاس ونص بعد ما جيت نقسمها لقيتها تشربت شويه، زدت لها حوالي 4 كاس، يعني اون تو كاس زوج كيسان غير ربع هكذا. نخليوها تتشرب مليح، ومن بعد نقطعوها دي بريفيرونس تبيتوها باش تقطعوه، باسكو انا جيت نقطعو شغل ما تقطع عليش كي تالمون مازالو ما شدش روحو، راه مبسس بالزياده. كي يبات يشد روحو تقدروا تقسموه وشاهيه طيبه. شوفوا كيف خرج لنا الشكل ديالو ما شاء الله. نقول لكم بلي هذا المقروط ولا اروع، غير جربوه ما تخافوش المقادير اللي شفتوهم على بالي يجوكم بيزا، مي يخرج حاجه ما شاء الله على ضمانتي. كي تجربوه اللي ما لقاتش النتيجه ترضيها تجي تعاود تقول لي في الكومونتير واش حبت. والسعر ديالو 9000 للحبه، على جال راهو جوغ بقلاوه مخدوم كيما البقلاوه، فيه كاع لي زينغريديون تاع البقلاوه غير ناقص شويه كاوكاو. هكذا ما بقى لي غنبقيكم بخير ونتلاقاو في الخير. سلام.